كل يوم نفس الهضرة معاك، راكم تلعني. انا فانا كرهت والله. تفاهنا. شكون اللي راه ينظر؟ شكون اللي راه يطيح وينوض؟ انت كي تبات في l'hôtel تخلص؟ ايه. شحال تخلص؟ 800، 900، مليون و200، كل l'hôtel وكيفه. والدار هذه كون جات اوتيل شحال تخلص؟ دارنا تخلص واحد المليون لليله. يسمى مليحه، تولي كل يوم تخلص مليون. ايه باينه. ابوياك عليا. ايه، تولي كل يوم تحط لي مليون فوق الطابله، متفاهمين؟ ها بصح ابويا انا وليدك، وليديه الاضواء complet تظلي تشعلهم وتظلي خادم في تريستي تشارجي في ذاك التليفون على العام. بصح ابوي شكون اللي راه يخلص المال اللي تظلي حال السبانه المبذر؟ وشكون اللي راه يجيب القضيان باه تدعز؟ تدعز معناتها تاكل. ها بصح انا فراني نعاونك. فاه تعاوني، فاه تعاوني بتجهلني. مين ذاك هكا بعد دخل قرعه قازوز وبالسيف غير باه ما يدخلوش يديك فارغين. صح كي جيت وليدي وقاعد ندير لك 500 الف النهار، مليحه؟ ايه مليحة 500. ايه مليحه. وانت وين بتجيب 500 الف كل يوم؟ ها؟ لا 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 لا.